بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثار من لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما الذين الله لنبلوا أيما سن عملا وإنا لجاعلون ما عليها سيدا جردا أما حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا بل سجدوا للكهف ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذان في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم ليس الحزبين آثار لما لبسوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا وقال ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها هل لقد قلنا إذا شتتا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتم ما يعبدون إلا الله فاعفوا إلى الكهف ينشر لكم ربكم برحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس ذات التدابر كهف ذات اليمين وإذا غربت تقرضم ذات الشمال فهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فالمهزم ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأتاهم إيقاظ ركود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وقلب باسط ذراعي بالوسيل والصلاة عليهم بالليل من فرار ولا مولئ من ربا وكذلك بعثناهم ليسألوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما وبعض يوم قال ربكم عالم ما لبثتم وبعثوا أحدكم ببارقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليدع فلا يشرك بكم أحدا إنما يظهر عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملة فلن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أرسلنا ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنادون بينهم أمرهم قالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لاتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقول خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقول سبعة وثامنهم كلبهم ربي يعلم بعدد ما يعلم إلا قليل فلا تمارهم إلا مرارا ظاهرا ولا تستفي منه أحدا ولا تقولن لشيء إني فعل ذلك غدا إلا إن شاء الله واذكر ربك إذا نسي وقل عسى أن يهدي ربي لأكرم من هذا رشدا ولبثوا فيه كم 300 سنين تزداد تسعة قل الله أعلم بما لبثوا لو غيب السماوات والأرض لبث ربي واسمه ما لهم من دون من ولي ولا يشرك به أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبعوا هواه وكان أمره فرطا وقل لكم من ربكم ومن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشفي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا بالصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أصحاب ذهب ويلبسون ثياب حضرا من سندس ويستمر المتقين فيها الأرائك نعم والثواب المرتفقة واضرب لهم مثل الرجل جعلنا لأحد ما جنتين من أعناب وخرناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتوا كلا ولم تظلم منه شيء وفجرنا خلالهما نهارا وكان له ثمر وقال صاحبه يخابر أن أكثر من كمال وذو نفرا ودخل جنته وظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولا أريد إلى ربي لأجدن خيرا منقلبا قال له صاحبه يحاور أكبر بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكنه هو الله ربي ولا أشرك بربي هذا ولولا دخلت جنة قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن درني أنا أكل منك مالا وولدا فهذا ربي يؤتيني خير من جنة ويرسل علي عثمان من اسمائي فتصبح سيدا سلكا أو يصبح ما هو غورا فلن تسيلو طلبا أو يعيد بسماره وأصبح يقلب كفير على ما أنفق فيها ويخافض على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي هذا ولم تكن له فئة ينصرون من دون الله وما كان منزلا هنالك الولاية لله الحق وخير ثواب وخير عقبى وأضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما أنزل الله من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثواب وخير عملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض باردة وحشيا ولم تغاد من أحدا فورد ولا ربك سفا لقد جئتمونا كما خلقنا ولم مرد بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا وذل الكتاب وفترى المجرمين مشفقين مما فيه يقولون يا ولدنا ما لي هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا لا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن فكان به يتخذونه ذريته وأولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم ما كنتم متخذين المضلين عضدا ويوم يقولون أودوا شركائي الذين زعموا فدعوا ولم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم وبكا
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفر ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين ويأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا بالحق واتخذوا آياتي وما ينذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدم يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذ مما كسبوا لأجر لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دون موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين وأمضي حقبا فلما بلغ مجمع بينهما نسي حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاء بدا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نسبا قال أرأيت إذا بينا إلى الصخر فإني نسيت الحوت وما أنساني إلا الشيطان واذكر فاتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثار ما قصا فوجد عبدا من عبادنا آتينا رحمة من عندنا وعلمنا من لدنا علما قال له موسى لا تبغ على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تهزم معي صبرا قال فكيف تصبر على ما لم تصبر خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا آتي لك أمرا قال فإن تبعتني فلا تدني أنجين حتى له من ذكرى فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقا قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تجمع صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا تهلكني من أمري يسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا وقال ألم أقل لك إنك لن تجمع صبرا قال إن سألت عن شيء بعد فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فما وجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت اتخذت لي أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئكم بتأويل ما نسيت صبرا أما السفينة فكان لمساكين يعملون بالبحر فأردت فأن أعيبها فكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمن فخشينا أن يورثهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا من زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلاما يتيما في المدينة كان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلتم عن أمر ذلك تأويل ما نسيت صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم من ذكرى إنا مكنا له في الأرض وآتيناه كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمية وجد عندها قوما قلنا يا ذا القرن ما أن تعذبا وإما أن تأخذ فيها أثنى قال أما من ظلم وذنب نعذبه ثم يرد إلى ربه ويعذب عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فلو جزاء الحسنى فسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها قد تطلع على قوم لن جعلنا من دونها سترا كذلك وقد أحدنا بما لديه خبرا قال ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني في ربي خير فاعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني من حديث إذا ساوى بين سبيل كان الفخوة إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا أما استطاعوا ينظر ومسطاعوا له نكبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء بعض ربي جعله دكا وقادر وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وأردنا جهنم يومئذ للكافرين أردا الذين كانوا ناجون في غطاء من ذكري وكانوا لا يسمعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم لقائهم أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون حملا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولجئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي إنما إلهكم إله واحد ومن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.